من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا. فخره الضلال والإضلال ينقاد لي منه بالقلال. مدعت قبل لدى لمبرولي مدى ونا عن مثله كل ولي. مدعت مرحا لدى ما ينبى ما عيوبي وكف ذنبا. مدعت عند أناس قلوى مدى كفاني الهدى والبلوى. مني لي خدمة قد لازمت روضة إلى الخيام وزمات. رضي عني سبت الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبت الأبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن. رضي عني سبت التيجاني عليه رضوان المبيد الجاني. رضي عني خلفاء الأربعة خسرد المقربين المتبعة. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني أيضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المرى القاني. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المرى القاني. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المرى القاني.